لهنا الصيف عبالك الداب يرعف لهنا، السخانة جوية ساعتين واحد 50 degrés. انا الدخلة تاع la colonne السخانة تقتل ملاحة contre l'humidité واحد. La colonne البني تاعها كيفاش ancien بني قديم. انا هاي الغزالة la gazelle. Quartier populaire هنا، شوف نقص الضيقة هاي الغزالة، شوف هاي هنا زناقي الضيقة. جهة اللمبيا. Parking بالكاجو يحكم لك البلاصة يقول لك ما تقاريهاش. دا طالع حطب هادي زمان نشفى عليها من بكري شو مخدومة شو. وهذا اللي يشفى عليه بكري شريفي ancien photographe. ها او قفل او الباب تاعو بالحديد هنا وين fast food. هذا كان بكري شريفي لهنا. ها باب الكحل هذاك. وهنا اللمبيا سينما الحمراء. هنا تبدا presque تطلع بوزرة حسين حتى نجيب بانت ليه، والخضرة على أنواعها، الخضرة في الطريق. كيوسك هذا بكري كان يبيع les sandwichs فوق السينما. هاي السينما الأولمبيا. الخضرة ما تفضش، l'orange، تفاح، كلش. هنا les fruits تاع البلاد حلوين ملاح خير من تاع الخارج. السخانة ترعب هنا. هنا السينما الافريقيا هذيك اللي كانوا قدام بعضهم، السينما لهنا والاخر الفوكس من شهرزاد. السينما افريقيا غادا يبالك كاسكور تاع ال thon، وهذيك ال paris sportif تاع الزمان، هذيك تاع ال 13 يربح ال 13. هادي bâtiment اليتيم هادي، هاي voilà. لهنا يسكن لطفي دوبلكانو كيما يقولوا. هنا ال bâtiment، هاي ال bâtiment تاعو خونا لطفي. ها دار، شوفوا بلاصة فيها الظل. شوف شوف شكون خارج يا. كرتيات الزنقة هنا. كرتيات الزنقة هنا. أنا en face قصر الثقافة. واحد جهة قصر الثقافة. قلت paris sportif هذا اللي يشفع عليه. هذه تاع بكري خلاص تاع الزمان. هذا تاع ال paris sportif تاع بكري هذا.